أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله
ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل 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 ذنب
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله ربي من
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 أستغفر الله